السلام السلام البنات، السلام الدراري، مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة على قناتي بي. الصراحة دابا راه السمية ديال القناة ديالي كانت من قبل بي، وعاد اكتشفت باللي دابا راه بويصال. المهم مرحبا بكم معايا على القناة ديالي، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديدة. تقريبا دابا راه شي 2 سيمانات ما حطيتش لكم شي فيديو، mais مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. المهم راه باقا شوية بشوية وعاد وليت كنولف على الهضرة. كيف ما كتشوفوا حالتي حاله، فين ما كنطلع عندكم حالتي حاله. المهم شعري مشعكك، حجباني نايضين، ضفاري ما مقاداهمش. كيف ما غادي تشوفوا في العنوان اليوم غيكون ماشي غيكون هو ما دايرش شي حاجة اللي كبيرة، صافي يعني بينو وبين الزوج ديالي وصافي. غندير الحنة ديال السابع، بما انني دخلت للسابع نديرو شوية حنينه وربي يحن علينا وصافي، وناخذوا شي تصاورات اللي غادي تبقى لينا ذكرى وصافي. كيف ما كتشوفوا دابا راه شحال عندي في الساعة، راه تقريبا عندي شحال عندي 4:58 دقيقة، 4:58 دقيقة. ولكن مازال ما نصايب راه شعري، مازال ما نصايب حجباني، وعاد بغا ندير الجل الضفراني. بالمناسبة الجل غادي نصايبو من راسي في الدار، حيت شريت ال matériel وكلشي، غادي نصايبو وديك الساعة نوريكم كي غادي يجيني الجل. صافي كيف ما قلت لكم الصراحة ما صورت لكم لا فيديو لا والو هاد 2 سيمانات، حقاش ما كان عندي ما يدار. مشيت كان عندي rendez-vous مع الطبيب، مشيت دوزت الحمد لله كلشي بخير وعلى خير. صافي رجعت غير الروتين ديالي اليومي وكذا، وخرج نخرج نتمشى، نخرج ندور هادي وهادي، يعني ما كاين حتى شي حاجة اللي spécial يعني باش غادي نصور لكم. ولكن صافي مادام دخلت للسابع قلت غندير حنينه، علاش لا ما نصوراش ليكم. déjà لقيتوني جمعت الدار، دوشت عليا صافي، نشفت شعري غير بالسيشوار، ودابا بغيت نصايبو curly قصير، ما غندير لا des extensions لا والو، غادي نخليه هكا. وخاصني نصايب حجباني وخاصني نصايب ضفاري ونحيد ال duvet وصافي، هذا ما كان. المهم باش ما نطولش عليكم في الفيديو يجي طويل بزاف باش ما تملوش ما تزابيوش، انا نمشي نصايب شعري وديك الساعة نرجع لكم ونقادو حجباننا بجوج مع بعضياتنا، وديك الساعة عاد من بعد نقاد ضفاري، حقاش حجباني غيخصني يدي ما يكون فيها لا جل لا والو باش نخدم على راحتي. ايوا صافي هذا ما كان. انا باش ما راه عندي دابا شي 5، يعني خصني ما نطولش، خصني بالزربه نصايب شعري صافي. مازال ما طيبت العشاء لا والو صافي باش غندير هاد الحنة غنديرها شي يجي الزوج ديالي، وديك الساعة غادي نقول ليه غنكوموندي شي حاجة. الصراحة ما غيكفينيش الوقت باش غادي نطيب، اللهم غادي نكومونديو صافي. هذا ما كان. وشكون غيدير ليا الحنة؟ هانتوما غادي تشوفوا، غيدير ليا الزوج ديالي. وشريت غير سكوتش حقاش ما غيعرفش ينقش ليا ولا شي حاجة. انا نقيش نعرف ننقش، ولكن نعرف ننقش هاد الايد ما نعرفش ننقشها، حقاش بهادي يمكن ليا ننقش، بهادي ما يمكنش ليا، فهمتي. اما الضفران عندي عادي، ديك الساعة راه بلا غادي نصايبهم راه غادي تشوفوا كيفاش غادي يجيوني. المهم ما تزابيوش، طولت عليكم في ال intro ياك. المهم مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديدة، اللي بغى يتواصل معايا يدوز عندي انستغرام ولا تيك توك، راه كنخليه لكم bien sûr. راه كيف ما قلت لكم من قبل شحال مرة راه كنجاوب. المهم انا نمشي نصايب شعري ونرجع لكم صافي. انا رجعت لكم البنات، كيف ما كتشوفوا انا ساليت شعري ودرت صباغ الضفاري ونقيت حتى حجباني، عاد رجعت لكم. حقاش فاش كنت كنصايب في فاش كنت كنصايب في شعري صافي ضراتني ايدي، حقاش déjà فاش كنت قلت لكم déjà مشيت عند الطبيب باش ندير، المهم فاش رجعت عند الطبيب هذا ما كان كنت درت واحد ال vaccin، وداك ال vaccin باقي لحد الان باقا كضرني البلاصة ديالها. ايوا صافي داكشي علاش درت غير permanent في هذا اللون صافي. و après عاد قصيت شعري واخا ماشي طويل ولكن قوي عذبني وعاد باش نلويه وكذا. ايوا صافي هذا ما كان. وبالنسبة للحنه كيف قلت لكم عندي سكوتش، ولكن ها نشوف مازال ما اختاريتش اينا نقشه غادي ندير. كاينين هادو فهمتوا، هادو بحال هنايا، وهادو اللي كاينين هنا بحال ديال الداخل. نوريها لكم، عندي بزاف صراحة زوينين هادو ديال الداخل، فهمتوا هكا. هادي المهم انا فاش commandيت عليهم وقيلا commandيت عليهم من AliExpress، commandيت عليهم من AliExpress. صراحة ما عرفتش واش مزيانين ولا ما مزيانينش، المهم انا باقا ما جربتهمش، يعني خصني تا نختار، ولكن تا نختار شنو غادي ندير. وهادو بحال اللي عندنا في المغرب ديال الرجلين وداكشي. هادي وحده اخرى شو. المهم انا مازال ما اختاريتش النقشه اللي بغيت ندير. هادو جوج بحال بحال، هادو جوج بحال بحال. يمكن غندير هادي، يا اما غندير هادي ولا غندير هادي. هاي ما عرفتش ولا ما عرفتش شنو اللي غادي ندير. المهم تيجي ديك الساعة الزوج نتاع ديك الساعة ولا غيحني ليا، غادي نشوفو شنو غادي يعجبو، شنو غيقول لي ديري. الصراحة هادي زوينة، هادي زوينة. المهم ما علينا، ما تصبيوش درني الجوع، يمكن ما غن commandيوش، غادي غيجي ديك الساعة غادي نخرجوا ناكلو على برا صافي، عاد نجيو للدار عادي. ايوا مسكين اليوم كان غيخدم حتى بالليل وما خدمش باش يبقش ليا، باش يحني ليا. حقاش انا علمت وقلت لي امتى دير ليا الحنة، قال لي الوقت اللي بغيتي، فوتي هي الجمعة والسبت والحد، حقاش كتكون عنده الخدمة بزاف. ايوا صافي قلت لي ايوا حقاش اليوم شنو اليوم الخميس صافي، اليوم الخميس و هذا ما كان، وما يمكنش ليا غادي ناجل حتى السيمانة الجاية. السيمانة الجاية جايين عندي والدي لاول مرة. راه تقريبا راه عام وحنا مزوجين صافي، هذه اول مرة غادي يجيو عندي، يعني الناس ديال هنايا شادين تيقارهم، فاش غيجيو غيجلسوا واقيلا معنا غير نهار وغادي يمشيو بحال يباتوا معنا ليلة صافي، ولا غد ليه يمشيو. حنا الاغلبية كنا كنمشيو عندهم، ولكن هذه اول مرة غيجيو عندي. داكشي علاش خصني الا كانت عندي شي حاجة نديرها خصني نديرها دابا، اللهم ندير. وبالنسبة للحنه، بالنسبة للدولو، انا غير شفت واحد الوصفة في يوتيوب، ما عرفتش واش غتخرج ليا الحنة حمراء ولا لا، شفتها في يوتيوب. اما هنايا ما كاينش لا دوليو لا والو، مانعينو في كوريا. جربت ديك الوصفة، المهم الا صدقات وخرجت ليا الحنة حمراء وداكشي غادي نوريها لكم وغنقولها لكم. ما صدقاتش ليا الحنة ما عندكم ليش تجربوها، راه جربت انايا في ارض التجارب. هذا ما كان. كتشوفيني بدلت حوايجي ولبست صافي وغادي نمشي نتمشى دابا. المهم ما ديوش على شعري راه صايبتو، ولكن كيخرج ليا في عوض ما يتبوك هكا خرج ليا هكا. المهم غندير ليه شي طريقه صافي نشوفو من اللور. المهم ما ديوش عليا. المهم غنمشي نتعشى، يلا معايا. المهم غندير شي حل لشعري، غندير شي حل لشعري باش يبان زويون. صافي، جابوا لينا الطعام، هذاك كعك الارز سميتو تارت، وهذاك العنوقه ديال الدجاج، ماشي حيدين لهم اللحم ديالو وصافي. المهم تنسالي العشاء نكمل لكم. A few moments later. والآن مع المفاجأة الكبرى. هليكوبتر، هليكوبتر، باراكوفر، باراكوفر. علاش لابس نضاضر في هاد الليل؟ تسطيتي؟ كاسي نسيسيمس ديال داري مراتي ديالي دروني. A few moments later. لقيتوني ساليت. دابا راه عندنا تقريبا 3 ديال الليل وصافي، يلا سالينا. هانتوما كي خرجت ليا الحنه، صدقات ليا زوينة الصراحه. هليكوبتر، هليكوبتر. المهم كان كي خرجت كي ما خرجتش غادي. المهم درنا ال perruque وصافي. انا رجعت لكم البنات. المهم كيف ما كتشوفوني راني يلا مدوشه صافي ودايره skin care ديالي. المهم بلا ما نطول عليكم في هذا الفيديو، نتمنى يكون عجبكم ونكون خفيفة على القلوب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.